السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ الصحة لاباس، كلشي بخير. مرحبا بكم في قناة Ottoman.tv. اليوم غنتابعو الدرس الثاني اللي هو غيكون تتم الدرس الاول اللي سميتو موتور تيرميك ا كومبيسيون انترن. كيما شفنا دابا راه حنا متبعين الموديل ديال موتور تيرميك. بالنسبه للناس اللي يلاه غيلتحقوا بينا، الموديل هو موتور تيرميك. الدرس الاول كان هو موتور تيرميك ا كومبيسيون انترن. كيما شفنا فيه نديرو تذكير ما فيها باس. كيما شفنا فيه ان الموتور، التعريف ديال الموتور هو واحد الموتور كيترانسفورمي لينا واحد لينيرجي تيرميك كيحولها لينا لينيرجي ميكانيك. وهاد الموتور هادو عندو بزاف ديال لي زورغان، منها لي زورغان فيكس، لي زورغان موبيل، لي زورغان ديستريبيسيون، لي زورغان دو ريفرواديسمون، لي زورغان دو غريساج، لي زورغان دو ديماراج، لي زورغان دو شارج. وكل اورغان من هاد لي زورغان عندو لي بياس اللي في الموتور اللي تابعين ليه. حنا دابا هاد لي زورغان غنفصلوهم، كل اورغان بوحدو غنشوفو شكون هما البياس اللي تابعين ليه. مثلا على سبيل المثال دابا غنشوفو لي زورغان فيكس. لي زورغان فيكس كيتكونوا من الكارتير، الجروب بالعاميه اللي هو بلوك سيلندر، والكولاس. غندوزو لي زورغان الثانيين هما لي زورغان موبيل. لي زورغان موبيل هما بيستون وليبيال فيلبروكان والاربر موتور. خوتي خواتاتي، دابا في هاد لا ميكانيك غنعطيكم لي مو تكنيك اكزاكت وغنعطيها لكم باللغه العاميه ان شاء الله. معنا لي زورغان دو شار دو ديستريبيسيون، عفوا لي زورغان دو ديستريبيسيون. اشنا هما لي زورغان دو ديستريبيسيون؟ هما هادوك لي تيج كولبيتور، لا رام كولبيتور، لاربراكام، لي سوبا و لو سيستيم دونطرينمون. ثالثا معنا لي زورغان دو ريفرواديسمون. لي زورغان دو ريفرواديسمون كيتكونوا من لو رادياتور، لو فونتيلاتور، لو تhermostat، لو فاز ديكسبانسيون، لا بومب او بومبة الماء، اي لي دوريت اللي كنقولوا لهم حنا الدوريتات. غندوزو دابا لي زورغان دو غريساج. لي زورغان دو غريساج كيتكونوا من الكارتر دويل، الريزرفوار دويل اللي كيكون في الكارتر لتحت ديال الموتور، البومبا ويل بومبة الزيت، لو مانو كونتاكت، المانو اللي كتانديكي لينا واش الزيت طلع للموتور كيقوم بعمليه الكريساج ولا لا، غير للتذكير فقط. الفلتر اويل، الفلتر اللي كيصفي لنا الزيت باش يطلع الموتور صافي ونقي. لو كلابي دو ديشارج، كتكون واحد الكلابي اللي كتريقل لنا واحد البريسيون ديال الزيت اللي يمكن ليها تطلع الموتور بواحد الانتظام وبواحد البريسيون بواحد الكونتيتي. وفي الاخر الكاناليزاسيون ديال الزيت، لي كاناليزاسيون دويل. غنشوفو دابا لي زورغان دو شارج. لي زورغان دو شارج كتكون من لالتيرناتور. لالتيرناتور هي اللي كتشارجي الباتري بواحد السيستم. دابا نشوفوه في واحد الدرس الجاي ان شاء الله غيكون سيستم دو شارج. لو ريغيلاتور، le contact d'allumage, la batterie, le témoin de charge
واحد البوله كتكون في الطابلو دو بور كتسمى لو تيموان. كاع دوك البولات اللي كيكونوا في الطابلو دو بور كيتسموا لو تيموان. من بينهم فهاد لي زورغان دو شارج كاين واحد لو تيموان دو شارج. و لي كونديكتور ديليكتريك. لي كونديكتور ديليكتريك هما دوك لي فيل، دوك الخيوطه كيكونوا خيوطه من الانترناتور، الباتري الريغيلاتور هادوك كيتسموا لي فيل. لي كونتاكتور les organes de démarrage. Les organes de démarrage كيتكونوا من le démarreur, la batterie, le contact d'allumage et les conducteurs électriques. دابا غنشوفوا لي زورغان دو كاربيراسيون ولا دانجيكسيون. بلي كنقولوا الكاربيراسيون جايه من الكاربيراتور يعني بالنسبه للموتور ايسونس، وملي كنقولوا لي زورغان دانجيكسيون يعني لي زانجيكتور بالنسبه للموتور ديزل. كاين لي زورغان داليمونطاسيون اي لي فلتر ار. فلتر ار اللي كيكون الفوق في الكاربيراتور. وكاين لي زورغان داليمونطاسيون. لي زورغان داليمونطاسيون هما لو ريزيرفوار دو كاربيرون، الريزيرفوار اللي كتكون ورا السياره اللي كتهز 45 لتر. كل سياره وشحال كتهز 35 لتر ديال البنزين ولا 40 لتر ديال البنزين على حساب حجم السياره وعلى حساب حجم الاستهلاك ديال الوقود ديال السياره. لا بومب داليمونطاسيون واحد لا بومب اللي كتاسبيري الكاربيرون من الريزيرفوار وكديه للموتور. و لي كوندويت دو كاربيرون تيوات اللي كيجيبوا ليسونس ولا الغازوال من الريزيرفوار حتى الموتور. و لي فلتر باش يصفيو لينا الغازوال ولا لي فلتر باش يصفيو لنا ليسونس. دابا غنشوفوا لي زورغان داليماج بالنسبه للموتور ايسونس. لا باتري، لو كونتاكت داليماج، لا بوبين، لاليمور اللي بالعاميه كنسميوه الدالكو اللي كيفرق لينا هذيك لي تانسيل البوجي، اللي كيفرق لنا واحد الكورون لي بوجي باش البوجي اللي يعطيو لي زيتانسيل باش يمكن هذاك ليسونس بليسير يتحرق يوقع ليه ليكسبلوزيون دي طونط الموتور. لو ديستريبيتور لي فيه الهوت طونسيون كما كنعرفوا لا بوبين راه كتخرج واحد لا هوت طونسيون كتوصل حتى ل 200,000 فولت. واخيرا لي بوجي. اذا خوتي خواتاتي هادو كانوا كاع لي زورغان ديال الموتور بالتفاصيل ديالهم. ان شاء الله تكونوا استفدتم من هذا الدرس هذا اللي هو كان تتمه للدرس السابق اللي عرفنا فيه الموتور كيفاش كيشتغل وعرفنا فيه لي زورغان. دابا بسطنا كل اورغان عرفنا لي بياس اللي تابعين ليه. واخيرا غنشوفوا موتور ا كومبيسيون qui fonctionne dans le cycle à 4 temps. يعني الموتور عنده واحد لا فونكسيون بلي 4 طون. لي 4 طون شنو هما؟ لي 4 طون هو لادميسيون، كومبريسيون، ليكسبلوزيون دي طونت اي ليشابمون. ديما جميع لي موتور كيفونكسيونيو بهاد لي 4 طون. لما كانوش هاد لي 4 طون
ما عمر الموتور يشتغل ولا ما عمر الموتور يدير امارش بالعاميه. ضروري خاص توفر فيه هاد لي 4 سيكل. هاد لي 4 سيكل كيما قلت لكم هما لادميسيون، الكومبريسيون، ليكسبلوزيون ديتونت اي ليشابمون. وهاد لي 4 سيكل كيتحكموا فيهم الاغلبيه كيتحكموا فيهم لي زورغان دو ديستريبيسيون كيما شرحت لكم. لا رجعتوا تقراو على لي زورغان دو ديستريبيسيون غتلقاو الاجزاء اللي كيتحكموا في هاد لو سيكل ا 4 طون. ما فيها باس نذكروا كل طون اشنو كيرياليزي، اشنو كيدير في الموتور. مثلا لادميسيون كيكون البيستون الفوق وكيبدا نازل لتحت. ملي كيكون فوق وكيبدا نازل لتحت كيجر ليسونس بلوس لير كيدخلهم البيستون. ليسونس بلوس لير كيدخلهم البيستون. من بعد كتجي عمليه الكومبريسيون، كيطلع البيستون من التحت للفوق كيدير عمليه الكومبريسيون، كيكومبريسي هذاك ليسونس بلوس لير كيكومبريسيهم. ملي كيكومبريسيهم كتجي هذيك ليتانسيل ديال البوجي باش تحرق لينا، باش تلوح هذيك ليتانسيل باش تحرق لينا ليسونس بلوس لير اللي دار لا كومبريسيون. كيهبط ليكسبلوزيون لي طونط. ملي كيوقع هذاك الانفجار كيهبط ليكسبلوزيون دي طونط. ملي كيهبط البوا موربا كيبدا طالع تاني كيخرج هذاك الدخان اللي احترق، كيدير عمليه ليشابمون كيطلع لفوق البيستون. كيما غنوريكم، تابعوا معايا، غنوريكم واحد الماكيت 3 دي اللي كتشرح هاد العمليه ديال لادميسيون، الكومبريسيون، ليكسبلوزيون دي طونط اي ليشابمون. تابعوا معنا الماكيت وما تشوفين. العمليه ديال لو سيكل ا 4 طون ديال الموتور كيفاش كيخدم وكيفاش كيدير لادميسيون، كيفاش كيدير الكومبريسيون، كيفاش كيدير ليكسبلوزيون دي طونط وكيفاش كيدير لي شابمون. كنظن هاد الماكيت قرباتكم شويه من الفونكسيونمون ديال الموتور. ان شاء الله تكونوا استفدتم من هاد الدرس هذا، وان شاء الله الدرس الجاي غيكون على الكريساج ديال الموتور، كيفاش الموتور كيكريسي، كيفاش الموتور بالزيت اللي في الكارتير كيطلعوا الفوق، وشنو هما لي زورغان اللي فيه، وكيفاش كتوقع عمليه الكريساج. ان شاء الله غيكون هذا هو الدرس القادم. وكما قلت لكم حاولوا تشاركوا الفيديوهات مع الاصدقاء ديالكم لتعم الفائده ان شاء الله، باش كلشي يستافد، وحتى المقبلين على الدراسه في سي كي بي وفي ليتيا. هذا البروغرام هذا اللي كندير لكم مبسط، هو كيستهدف الناس ديال الكاليفيكاسيون والناس ديال التكنيسيان، والناس اللي ما حالفهمش الحظ انهم يتسجلوا في ليتيا ولا في سي كي بي. ان شاء الله هاد الدروس هادو غيكونوا مفيدين ليهم، وغياخذوا منهم خبره وغياخذوا منهم معلومات. ريتما انهم يتقيدوا في ليتيا ولا سي كي بي ديجا غيكون عندهم واحد المعلومات، واحد الخزان اللي هو مليء، وغيتادابطا دغيا مع لي كور ان شاء الله الرحمن الرحيم. اخيرا كنشكركم خوتي خواتاتي، وكنقول لكم دعمونا ودعموا ديما الحوايج اللي فيهم فائده. ديما الناس اللي كتبغي تعطي العلم والناس اللي كتبغي تشد العلم، ان شاء الله الرحمن الرحيم بحال الدروس هادو راه كيكونوا مفيدين بزاف. وتحياتي لكم جميعا، ودمتم في رعاية الله، والى اللقاء في درس قادم ان شاء الله. السلام عليكم.